اصطدام عده مركبات ما بين جديدة والدار البيضاء في الطريق السيار. الاخوة، الله يجازيكم بخير، شكون نحملوا المسؤوليه؟ السائق نعم كيتحمل واحد الجزء من المسؤوليه، خصو يمشي بشوية ملي تكون ضباب. الناس اللي كيسهروا على الطريق السيار وكتخلصهم، كتخلص طريق السيار، ملي تكون الضبابه يديروا بلايك ديال التشوير، حتى هما كيتحملوا المسؤولية ديالهم. يعني خصهم يديروا بلايك ديال التشوير باش تكون الامور غادا مضبوطه. الناس سهرانين على الطريق السيار يديروا بلايك ديال التشوير، اولا الدرك الملكي يدير بلايك ديال التشوير. الناس اللي سايقين الشيفورات خصهم يمشيو بشويه. ماشي كاينه الضبابه وانت غادي ب 120، ماشي كاينه الضبابه وانت غادي ب 100. راه سلامتك اولى من اي شيء، راه التاخر في الوصول خير من عدم الوصول. الاخوان، الله يجازيكم بخير، راه كتجي شي امور وكتجي شي حوايج يعني ما كتكونش متوقعه. كتجي ضبابه، كيجي مطر غزير. واش لا كان المطر بالجهد غتمشي ب 120 ولا 100 واخا عندك طريق السيار؟ كاين شي امور كتجي، يعني كتجي في الطبيعه، يعني خصك تمشي معاها. الوقت اللي نقصوا السرعه باش نتجنبوا بحال هاد الخسائر ونتجنبوا خسائر في الارواح ونتجنبوا يعني مزيد من الضحايا ومزيد من الجرحى. نتمنى الله تعالى السلامة للجميع، والناس اللي توفاو الله يغفر لهم والله يرحمهم، والناس اللي في المستعجلات نطلب الله عز وجل ان يشفيهم وان يعافيهم وان يردهم الى اهلهم بصحة جيدة باذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله.